كنت أحبك كما يفعل أي أحد وأدنى أحد، ولم أدع قلبي يتشربك كما يجب. عشت طويلا من دونك وأجدبت روحي، فلم أشعر بي إلا وقد شخت رغم عمري القليل. 10، 15 سنة، ثم كيف سكنتني فجأة؟ كيف استدلت جوارحي عليك؟ قل لي، كم مرة هتك ذكرك ستر أدمعي ففاحت بعطر؟ أخبرني، كم ليلة منذ يومها تقلبت في فراشي شوقا إليك، وكم غصة تجرحتها حين تذكرت أني لم أحظى بك، أني لم أمشي على ذات شوارع المدينة التي وطأتها قدمك، وأني لم أظفر ولو بدعاء من شفتيك يغمر روحي أنسا إذا لامس أذني. كيف أحب الدنيا وقد غادرتها قبلي؟ بل كيف أطيق عيشي فيها بعدك؟ أريد يا حب قلبي أن أسمعها كما فعل أصحابك بعد بكائك. اشتقت لإخواني، وبعد أعوام عجاف من الفقر يا قرة عيني، خبأت حبك في قلبي وكدت أطير، لأني عرفتك. وعندما أصلي عليك وأدعو لك بخير الجزاء، فإني لا أستجيب لداعي الله فحسب، بل أغلف هداياي بشرائط وردية ترجو القبول. ولأني أحبك سأجاهد كيما أدنو من قدميك يوم العرض، وسأقترب أكثر لأني أحبك وأحبك فقط. أعدك أن أرجو شفاعتك وجوارك كي أهمس في أذنك ذلك اليوم وبعينين دامعتين حبا وفرحا، أني اقتفيت خطاك فنجوت، وكم كان الله كريما حين أحياك في كل حين. بأبي أنت وأمي يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، وبي وبكل غالي، وبي وبكل غالي، وبي وبكل غالي، وبي وبكل غالي.